الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، أنا أحمد الله سبحانه وتعالى رمي يخان غادي حاثة رمضان رمي لنغي يطول رب العالمين ذي رعما يطول نغدي بوحبر رمي خان غادي حاث أنوجية ومقان رمضان. أنوجية إذا جا البركة، إذا جا الخير، إذا جا التقوى، إذا جا العبادة، إذا جا أمرقين أك الله سبحانه وتعالى من خلال الموائد من القرآن العظيم، من خلال الصيام، لأن الصيام يزدي الحديث أنه ذي جنس السر جار نغد رب العالمين. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فهو لي يقى رب العالمين، فهو لي وأنا أجزي به. مرة ما يتق بنادم يخفنس إلا رمضان يتقثينش يقى رب العالمين الحديث القدسي إوا نشيت غي جازان خمين يقى جاري داكيس. إذن العبادة يثا ومقنا رمضان إذا تسني جمعة ذي عام تسدي جمعة ذي عام باش أتساد راون، باش أتساد الأخلاق النوذة، باش الزيسن تقعد الإنسان في رمضان يتحس كيخ الناس وتجيبو ذو النية توغا خارج رمضان ذي شعبان درجة بني ذي شهورات النانية تحس كيخ الناس أنه ذي نجي نحاجث ذي نجي نحاجث السكواريث، ذي نجي نحاجث سقاربيث، ماني تسقارب ماني تسكوا سقاربيث الله سبحانه وتعالى. نتحس كيس كل رمضان تحس كيس انت ذي في رمضان نتحس بأنه رحاجتني المغناطيسني الهندني إذا تغنى غير سقارب من رب العالمين ينقص. هذا لا يعني أنه ربي ويجي لقوسا النغني نغودي مش العبادات النغنية إذا غير سقارب من رب العالمين خارج رمضان ما يتفغى رمضان، لا، إنما رمضان ليجي الفرصة. حتى سيدي النبي عليه الصلاة والسلام يسيور خوني يتزمنا رمضان يتفت خسار رمضان يتفى نتوسخ فابو رب العالمين من دا سينا إن ذيس رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ ولم يغفر له، أو ثم انسلخ قبل أن يغفر له. رغم أنف ذي تعبير عربي قانت يعني غادي يسقى أنزان سكت مواض، بمعنى يعني تدعى خس المهانة الذلة الصغار يمكن الطاج مغنش أمن حسناس. سيدي النبي يقاب قلني يتوغان يخفد يوفى رمضان يوفد خسار رمضان يزوم شهاي يكمل يفغى رمضان نتوضى سيغفى رب العالمين أمن حسناسي واني ثاني، بمعنى أنه ويستفد شاء الشهر واني ثاني ويستفد شاس الفرصة يثا ويستفد شاس النفحة يثا كما جاء في الحديث أيضا نفح من رمضان نفحة من نفحات الله إن لله في دهركم لنفحات ألا فتعرضوا لها. رمضان يمثل رب العالمين غير الفرصة يجي الفرصة يتشيت رب العالمين يجو ماضيعة ربي تش الفرص. الجمعة ذي الفرصة، الأوقات الخمس ذي الفرصة زي الوقت والنغني ذي الفرصة، الرمضان ذي الفرصة، الحج ذي الفرصة، طلوع الشمس ذي الفرصة، غروب الشمس ذي الفرصة، بر الوالدين ذي الفرصة متردان نغيش نزيسن. فيجد يزدي الحديث الصحيح أن الجمعة إلى الجمعة والأوقات الخمس ورمضان إلى رمضان الصلاة للصلاة أو الصلوات عفوا الجمعة إلى الجمعة والصلوات الخمس ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن ما اجتنب الكبائر، وفي رواية ما اجتنبت الكبائر. بمعنى زي رمضان غاو نغني، زي الجمعة غاو نغني، زي وقت الصلاة غاو نغني، رب العالمين يغفى من دين جارس. بحال تخاك الجمعة الزوج جتث تحت تخدم الشغل نش تقود الجمعة نغني تحت زاد جيت رب العالمين يغفاراش مرة يمحياش مرة من تقيل طبعا وايحرين من وايحرين من سبحان قيت غيمة مرة من تقيل وايحرين طبعا مروث قيد الكبائر، كبائر الشرك بالله، عقوق الوالدين، أكل الربا، السحر، أكل مال اليتيم، يعني مرة هذا الكبائر ثاني خصت التوبة النصوحة. ربما نسيروش التوبة النصوحة الشروط الناس، لكن ملي تك بنادم ديال حياة الناس
المعاصي ذي الذنوب يتقل الانسان ديال حياه الناس، فزير وقت غادي نغني يغفرش ربي العالمين. زير الضوء غير عصا، زير عصا غير مغاب، زير مغاب غير عشاء، زير عشاء غير فجاء، زير الجمعه غادي نغني يغفرش ربي العالمين. يتزدار رمضان، زير رمضان غاو نغني ربي العالمين يغفرنا مره من كاع. فلذلك ايها الاخوه الفرصه يا ثنا رمضان ديج المراجعه يتقيت الانسان يخفى النفس، ديج الحساب، ديج التقييم. باب التجاره يتقيجو ماضي عام يتقى حساب يخ الزمن يقوى، ما يربح ما يخسر يتوالى الحركه، البيع والشراء موجود. لكن التجاره قوتك وتخرق شا باش تزنزل تصغد تزنزل تخرق باش تربح. من ترى ما ربح دي التجاره، من ترى ما تقوى الغزات، من ترى ما تخسر، من ترى ما تقوى تغفى، وخاصه ما والتاريخ بورخبه، والتاريخ بورخبه راش تخسر ارض غيوض عام يروح شهور اسمر. فلذلك الانسان يخ الزمن يقوى يتق العمل، يتق ما شاء الله سميتو الطاعات الله سبحانه وتعالى. لكن يتزدار رمضان يقرا سرجه انزا من تقدمو ما يمازيش الله سبحانه وتعالى، ما قاش خبريد سيدي النبي عليه الصلاه والسلام، ما تقي دايس حاجه فني يجعلنا مقبول، وهي الاخلاص لله. اثنين الشروط، اثنين الشروط باش يقبل الله العمل: الاخلاص وموافقه الشرع. الاخلاص وموافقه الشرع، ان تخلص لله عز وجل، اتري النيه خالصه لله عز وجل. ثم الاخلاص لا يكفي، انما من غير قد ادير قبريد ان رب العالمين. هقا غير خشين دي رمضان واني تاني احاديث كثيره ذو تدايس: شهر الرحمه، شهر المغفره، شهر العتق من النار، شهر انقعز الاخلاق النغد. كل الانسان يتحسك يخفي النس، هذا سبحان يتحسك يخفي النس، ور النس ذا حنين خيوذان، يرسل النس يطفيض خيوذان ويسني السي ورشا الحرام وغاس تقرب حتى غنغيش العرف نتقيت الشين. يعني ربما غاصل الاصل والله اعلم انه شهاني غابعين يوم، حتى 40 يوم ربما غاسبوا المعنى ذي الشرع، وذي مش الحديث الصحيح يستوى منوية، ولكن المعنى الناس غاس المعنى. الحكمة ضالة المؤمن، إن يخص بنادم هذه يسبد مرات وغيبرات ربي العالمين المسكرات، يعني الشراب هذه بدا 40 يوم قبل من يخسر هذا. وين تاني اولا طبعا الانسان يخسر يبدو يسقع لان الخمر حرام، الجنه غتنسو ان شاء الله مرة، يعني ربي العالمين يعني يتقبل الزنا مره من نقال. فبنادم يتير سبحان الله العظيم خارج رمضان يرها اكشن حوايج يغري في الله سبحانه وتعالى يسوى الشراب ايوا يتوقف دار رمضان 40 يوم يقرا سبد يا رمضان حقا الشراب حقا يتغي ماذي بنادم 40 يوم مليح. وسنقاشا واني تاني ما تحشدني، وسنقاشا وان تاني ما تخدم ذمه، ما تحشدك رب العالمين اسنيني مليح. هذا 40 يوم بعد على الاقل يوقف يجنا 40 يوم واني رعيل وتجيبوا غادي يوضع العيد السود اني عاود يجنا 40 نغني تزيد ربما الله سبحانه وتعالى والسند مرمي اذا شغي سميتو ذي القلب النش يجن النور من الله سبحانه وتعالى اتبع المره 28. اذن رمضان واني تاني غاس يجن الهبه خبنادم شان الرحمه شان المغفره شان العتق من النار ثورا جهنم تبلعنت عظوم قنت بلعنت ماشي غلقت بمعنى تبلع يجو بلع ضمقرا ثورا الجنة توازمنت. ثم الشوطن اذا غي الصفوغ نخبريد الشواطن اذا غي توسوسن ربي العالمين يتسنسريثن في رمضان مره منويه باش هذا غي السود غيجن النتيجه. قيلنا الايه الاولى في رمضان يا ايها الذين سوره البقره قال رمضان يوجد فقط في سوره البقره، يعني 5 الايات 4 الايات زي 183 187 يبدا يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. الهدف أقتتم وتجيبوا لها رمضان الزوم يتطرب بالعالمين وتجيبوا الجوع وتجيبوا الفاد، إنما اتزايم أنه أرمضان وأزمية والابتعاد خمسة الفاد العلاقات الجنسية يعني العادية أيوة يعني يعني أكثر والنصف باش توضض غا التقوى والتقوى من تاعنا أتقذ رب العالمين. خلاصة ما جاء في التقوى أتقذذ رب العالمين أتريد قبل رب العالمين أعبد الناس يعني من يعني الذي يتقي المحارم اتقي المحارم يعني تكون أعبد الناس. فالإنسان عندما يتقي المحارم يكون العابد الحقيقي،
خمي يتبعد خمين يحارم رب العالمين يتبدى يتبدى غا الحدود الله سبحانه وتعالى وثنتي تجاوز شا غشا النغني. في الحقيقة ثلاثة الحوايج خصها أخاص نحاضي رمضان وين تاني رب العالمين وذنغي يسود داشا ذو قطاس الحوايج قوا تجيبو ذو الكثرة قوا تجيبو ذو قطاس العبادة إزا يطلب رب العالمين قيطلب الزين كما قلت قبل قليل الإخلاص والموافقة، الإخلاص لله وموافقة الشرع، بمعنى مي تقديس النية رب العالمين لله لوجه الله، ثم أغاشيري خاص الدليل خاصة للعبادات. هذه المعاملات الأصل فيها الإباحة، لكن ذي العبادات لابد لك من دليل. ثلاثة حوايج يعني يخفي السور الله سبحانه وتعالى. سورة البقرة المجي السور خارنضة، الآية الأولى أشارت إلى الصيام، الآية اللي بعدها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. نتلاحظ ذي الآية الأولى أزمي، ذي الآية الثانية القرآن مش في وقت رمضان، القرآن تغاد قبل رمضان، أنزل قبل رمضان في ليلة القدر وقبل رمضان، يعني الله سبحانه وتعالى يشرف شهر يشرف يعني ليلة القدر. وبالتالي ثم الآية اللي وانس شو توانس اثنين الآية غيرين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعا. الله يجزيكم بخير. حفظهم كذي ثلاثة النحوايج وضم توضع شر وقت ضم ضيع برو وقتهم ضق الطاس النحوايج بدم كذي ثلاثة النحوايج أرندر مين يعني ذا زمي ذا القرآن ذا الدعاء. ذا زمي نحاول نزم باش دغي أما النبي صلى الله عليه وسلم أنزم ساري مثل نغمار تتونا زمنت أنزل زمن إمجانا زمن أقمو ماضي زم إفسنا زمن إذا أنا زمن بمعنى الجوارح نشمارة ومقنا الزمن بمعنى غتبدل غا الحدود عن رب العالمين. جميل. هقذ قذ المتناول قوى تجيبو مستحيل قوى مقاقشا يقساح باش هذا يزم الإنسان. لا، نشن رب العالمين ما جعل عليكم في الدين من حرج، والأصل في هذا الدين التيسير وليس التعسير، إنما كل ما فرضه الله عز وجل الإنسان يفاض من خنغ رب العالمين يهون من فاض خيخ فنغ الفهمين قالش زي الدين ذو زياغين تق ذقولني يسقساح الدين، أما الدين يهون. أيوة. فإذا أظن ثانيا القرآن القرآن ما تقصد أكيش يسير رب العالمين يقاش الشازوغي لله مرمي كذي غيسير رب العالمين خمي تسرى ذي السيرة ذي التاريخ أن فران إزر الله أبو حنيفة أظن إزر الله ذي المنام، فالقرص مش خنكش نزار الله ذي المنام يسير كيس الله ذي المنام مش غنقزا أسميتو له أكيش يسير رب العالمين يلا غير القرآن. قال القرآن كلام الله زي الفاتحة سورة الناس خصك كاش يسير رب العالمين ماشي ذي المنام ذي اليقظة شكفاقر أخي السور قد قال القرآن يسير كيس رب العالمين. إما راه خصك يستورد ممكن أكيد يستورد ذاك رب العالمين من دين أفذي الصلاة والني خصن أكيد يستور رب العالمين أبي عظم القرآن من ترى قال القرآن قيسور كيش رب العالمين والني خصن نتا غادي يستورك رب العالمين أبي أفذي الصلاة هاكاش الخط قناص خط يعني مضمون سيكوريزي يشكوها وكاش تحد النغني شكوها الخط الني رب العالمين ويسلو حمى الساسل ويقطع حمى تقطعه. جميل. إذن رمضان من يعني الصيام الصحيح على السنة. رمضان من يعني ذا القرآن اجتهدوا يا عباد الله غاث القرآن. رمضان من يعني ذا الدعاء، وعلى رأس الدعاء الصلاة، لأن الصلاة هي دعاء، الصلاة دعاء من تفضل الصلاة مرض الدعاء مرض الأدعية. إذن إخواني الكرام والضيع أخواتي الكريمات إياكم الضيع من وقت الخو ميتو ميخفن السوار خو أزغات نظم ذي الكونفينمون تقبل بالله خنغذي هذري النغ الصلوات والو ذي المساجد تراويح والو ذي المساجد أسقواس الله أعلم يعني ربما ذيرين يعني نفس الشيء ولكن غاوم الضيع من وقت ذي منايا. المهم ما قاث ثلاثة الحوايج أثنتقد المسجد نغاث نتقد خارج المسجد أتزمض أتغاث القرآن
أتدعي الله سبحانه وتعالى من خلال الصلوات. طبعا الصلوات المفروضة، ثم الصلوات النافلة. النافلة في رمضان غاسيج الأهمية تمقرا. فالله يجزيكم بخير. عقرد ثلاثة هي النحوايج. رمضان ذا نوجي يتزد كرعم، يتزد الكرم، يتزد الإحسان، يتزد الخير، يازموروني عباد الله، يازمر خضر عباد الله. إذا نذكر نقول جيبوا ذي ما مشتوغة نقبر. جميل. مرة ثانية المهيئات، الاستعداد. الشغله تقاش رمضان، طبعا تقاش الله سبحانه وتعالى في اخر المطاف، قرمضان السبب وها يتقاش الله سبحانه وتعالى من خلال رمضان. ما يمين شنو هو في الجاح اللي تقد بنت امواه يقد جبيت دي شان 9 باش خمي تغيس هذه شاز دي شا 10 دي شا 11 ذكر امواه تقراب تهوان. فكذلك النفس تهيئت ربي العالمين، يعدريش ربي العالمين، يعدريش باش تريد مستعد باش تستقبل التقوى اللي يخفنا الزو، التقوى اللي يخفي الزو رمضان، يخسش السود غاس يعني وزمي، وهي مخافة الله عز وجل. فلذلك أيها الإخوة إذن نجتهد من زمة ذي رمضان. رمضان أيها الإخوة هذه العبادة الوحيدة، وكما رأس النقطة يا العبادة الوحيدة يمن عن بنادم الوقت نسي كمل. وذي نقوشن العبادة من مثعنا، وذي نقوشن العبادة لا الصلاة لا الزكاة لا الحج ثمنع بنادم 24 ساعة 24 ساعة العجب. نعم متر زمر أقاش العبادة شحال غير كسيو زمي كسي أنا 16 17 ساعة ذي من زمر ذي رحمو 18 ساعة ذي إيوا قا 16 نيق 17 نيق 18 ساعة ذي كلشي ذي العبادة قا زمر قاش صائم. إذن كون طبعا الحسنات قيقواه. ثانيا خمي تحدى تكسر مغا وني ذي العبادة. لذلك خمي غيكسر مغا بدعو قدعو مستجابة غا الإفطار ثم غا الصفا شحال تكتتل ساعات يلا الشغل ساعات شات شوية شوية تخيك اني الساعات غا 18 ساعة ثنين 17 ساعة ثنين. ثم الصلاة قراءة القرآن ساعة 2 ساعات 2 ساعات مرة سميتو تجتهد مزيان يلا الساعة تونس غاش الساعة تا سيدي لأن قوى الزماد بقى كذا. الساعة الثانية تغاد 19 ني نحسبها 20 ساعة شحال شي قيمة تا 4 غير 5 انت حتتصل لابد غاك تتصل عاود تزين فيه يوصلني العبادة. عجيب مشى العبادة يوصل العبادة أظن منها يكمل العبادة. إذا 24 ساعة كون تضوى النش يخدم العبادة. واجتهد ما الإخوان اجتهد ما يثما أي السماء قال فرصة يثا قالهم تغير قال رمضان ضم يفوزك فسد خليكم زير هذا الني قبل قليل ايوا تمزيداوين بالعنت ما يميت تدري هذاك تمزيداوين غاك تمزيدي هدا زدك ثم غادا النشك ثا والنش قدم حمد قدم محمد قدم فاطمه حفظ القران الزوج التراويح انت. نعم ثم غادا الزوج التراويح مر السنه طغى خاصة المرينية وعناس وحفظ سانق والسنشة أكثر ونس أكثر مليون الناس. بالعكس قياس غاث نعيش نهار رمضان نهار رمضان عماس ما نعيش أسبقوا إن شاء الله نجتهد أكثر في مزيداوين توازمنت ذي هدري كور هدا هذا يسيري المسجد تبارك الله يعني سميتو فينا هني يخفي قانا يعني البيبيتر كما سميت اسقاس فرانسيس يعني وني خسروسان المصحف انا يا الزغاث ينجان خدمان جميل يجن هذا سبحان اذن قميج نقنت قميج صالون اصالون ني يسوج دمين وجيون اقا يزدون وجي اقا قنا صار رندا ايوا جمع مي الساثني يلا اق السجاده اق ثزابش دي بصالوني الجديري وصالوني شهاي كمر انت ها كيجون وجي ونعم ينوجي قنا صار رندا. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا وصلاتنا وقراءتنا. اللهم اجعلنا من القانتين واجعلنا من المستغفرين واجعلنا يا رب العالمين من المؤمنين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.